بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عندنا بوطة تاع كونغو، هذه راهي كبرت عندي بوطة في الحقيقة. ضربت قريب شهرين من اللي جابها لي، هذه تاع خونا سامي، دوك يعرف بواطو. تاع بودواو، سامي تاع بودواو باش يعرف بواطو. المهم هذا وراهي لحقت داتها، راح نحلوها نديرو لها vérification. هيا تكل على ربي سي نور الدين، حل حالة. تشوف الباطا، انا نحينا غير ال cinquième هكذاك. voilà البيات معليش طارت ايوا هذه تاع السما تاع quatrième. هيا جيب له chasse-goupille باش ينحي ال ها لا لا نحيو ال goupille وطلع la tige تاع troisième وحدها. شوف كي تخدم باش تخدم à l'aise، باش تخدم مرتاح. خلينا اني عارف شك تحكيني عارف. لا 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 شوف هذا يتنحى، طلعوا شوية برك، طلعوا. كي تولي تطلع direct عارف واش يصرى هنايا؟ هنايا يتفرصاو les tiges تاع ال verrouillage يتفرصاو. هاني فهمتك علاه ما تنحيش، نحي ديما la goupille، طلع l'axe هذايا وخدم. انا نوري لك les vidéos، معليش انا على بالي باللي هذيك راه méthode ثاني تنفع، بصح انا هذا الشيء هذايا نوري لك les vidéos تاع قور يخدموا في الباطا ينحيو la goupille تاع troisième. فهمتني؟ هاك هيا طلعت تشوف la goupille تاع troisième. خاطر هي كل واحد la méthode تاعو، بصح كي تولي تفورسي انت في la tige هنا واش يصرى؟ ال verrouillage هنا يفورسي على الكاريه الصغيرة، كي ياكلها الا فات كلاها ماتت، تولي بوطا منين داك تبلوكي. voilà اتكلا واش بيا؟ ما شتهاش خلينا منها. هيا معليش ديرهم له في الكرتونه تاعو، ديرهم. زيد دور. voilà لا لا ما كمش مطلعين هذا اللي بيري شوية. انا جبنا équipe جديدة اليوم باش تخدم معانا، رانا كاع نتعلموا، فهمتوا كيفاه؟ هاي كيفاه؟ استنى كاين هذا يفورسي حاجة، اصبر تشوف. هنا راهي تفورسي برك. ايه معليش دورها استنى شوف حابس، دورها منا، اطلقها لي اطلق، ما تنحيش، دورها تشوف، دورها libérer من ال goupille هكذاك، شدها منا بال pince وزغدها شوية شوية تولي تطلع لك بالعقل. voilà شفت؟ استنى تشوف، ريح هكاك، نحس باك هنا، شدها تشوف، راه زيد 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 خلاص. شفت؟ شوف انا نقول لك ال verrouillage لازم خلاص يطلع خويا يطلع. ها استنى شوف القاليه الصغيرة هذه، شوف اللي داخل. هيا نحي القاليه، حطهم منا تكيهم تشو دوك نفيريفيو الباطا هذيك. شوف نحي ال verrouillage تاعك، نحي بالسكين، عطيلو ليمون ها هو. نحي ال verrouillage تاعك وحط la cloche في القاعة اللي بيريها. شوف لنا الا ما كاش تكسار فيها، كاش ضرب، كاش رولما، كاش ها هي صح. زيد هذايا ثاني، زيد خرج وطبعو يروح من هيك. voilà تربح هكذا خوتي. انا حليناها الباطا تاع سامي، دوك حنا نديرو لها vérification في القاعة بالعقل. اسمع كيف تنحي، اسمع شوف هذه roulement تاع la couronne، هذه راهي ترحي له رحيه كبيرة كاع. واش كيف ما شوفي كيف راه حرش. اي بصح ما هذه من roulement تاع السونترال هذه، بصح هذا c'est pas méchant، هذا اللي راه حياة كبير هذه، ويقول لي بواطه وخدمها لي ومليحه وكذا. نقول له la fourchette مليحة تاع ال cinquième اللي عيانه، تاع ال cinquième ميته كاع، ميته كاع. ايه شوف يا سي سامي، هذه الباطه هذه راهي طايبه وتجيب لي فيها وتقول لي معليش. المهم هكا خوتي حنا دوك نفيريفيوها، ويعطيكم الصحة بارك الله فيكم.